السلام عليكم خوتنا، صباح الخير عليكم. المهم ها با وهابا، ها لحقنا الكوليرا، ها سيدي ما فرا مع ولد عباس، ما فرات مع ولد عباس، راح يطاكيوه، راه ما طاكيوه في la Suisse وفي ليل، يعني تما ما راهمش طالقينك les associations يا واحد الخراط يا قويد الزدام، ما طاكاوك parce que تخرط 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 تخرط. دوكا دير dossier باللي انت عندك l'Alzheimer ولا مهبول، on sait jamais هكذا باش تسلك. خاطش قال لك les accords d'Évian، ما كان لا les accords d'Évian لا والو، انت ديكلاريت باللي قاتل، انا قاتل دراري صغار ونساء، église يخرجوا منها دراري صغار ونساء، ال militaire ما يجيش l'église هكذايا. تحب تقاتل روح قاتل، ربي قال لك قاتلوا الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا ان الله لا يحب المعتدين. قاتلوا الذين يقاتلونكم، ما قالش روح قاتل دراري صغار ولا عجايز خارج من l'église ولا من ال synagogue. واش دخلك؟ واش دخلك؟ تروح تقول لهم طرطق اربعة بومبات. انت خراط حق الله ما طرطقت حتى بومبا، بصح واش حيصرالك؟ المهم ما نعاودولكش ال sujet. خاوتي اللي راهم vacances، 2 ملايين جزائري اللي راهم vacances في الجزائر، والله غير صعيبة عليكم. في الانجليز اليوم في انونساو باللي جميع جزائري يدخل هم رايحين عبالكم راح يلبسوا لك الكومبات البيوضه ويديروا هذوك الكمامات وراح يدخلوكم لل chambre spéciale، يديروا لكم ال vaccin ويديروا لكم ويدوكم les laboratoires. شتو لحقنا؟ ها يا الحاسين الرونجاس، وراكم دركا، وراكم نهار كامل وانتوما لا لا بلادي خضراء بلادي خوخيه. Parce que نتوما راكم عايشين في الخوخي والخضر. بن عمي نتوما راكم عايشين، نتوما ما تشربوش الماء لما يشربوا فيه الزواوله. حبيت تقتلوا لي يما، حبيت تقتلوا لي يما، تعطوا لها الماء تاع الكوليرا ينعل والديكم. شوف نقول لكم حاجة، تاع السيال الشركة الاسبانية ديكلارات لكم باللي راكم ديروا ال produit اللي تاع الماء فايح قديم périmé ومازالكم تستعملوا فيه، مازالكم تستعملوا فيه في ال produit périmé. حبيتو تقتلوا الشعب. على كل حال 45 مليون كما كنتوا تقولوا، 45 مليون والله ما كان في الجزائر 45 مليون، 5 ملايين برا، غير في الغربة كاين واحد 10 ملايين. المهم خاوتنا اللي راحوا للجزائر ديروا بالكم باللي هم رايحين يديروا لكم كاع les vaccins تاع la rage هذاك. كي تجوا ماذا بكم même خويا من تما، خاوتي من تما، ماذا بكم ما تجيش ليا للدار خويا، الله يعيشك ما تجيش ليا للدار، ما تجيش ليا للدار، ما نعرفك ما تعرفني هكذايا. خويا وليد وخويا عبد السلام ما تجوش ليا للدار، انا قلتها لكم من دركا قدام 40 مليون جزائري. ما تقولش خوك immigré ما حبش يرفدني ولا ما نرفدكش يا خو، ما تجيش ليا، روح لدارك وقعد في دارك، ما تجيبليش المرض للدار يا خو. المهم خاوتنا تهلاو بزاف في روحتكم ووجدوا روحكم لل vaccin، même دراري صغار انا غادوني غادني ميرو مسكين غادني ميرو. المهم خاوتنا تهلاو بزاف في روحتكم والله يجيب الخير للبلاد. الحسين الرونجاس عندكم message تقولوه ولا ما عندكمش؟ ها العهده الخامسة، الله ربي ان شاء الله يسلط عليكم، الله ربي يسلط عليكم دونالد ترامب، يا ربي يسلط عليكم دونالد ترامب ان شاء الله، يا ربي يا ربي. Parce que اوباما كان ناس ملاح، بصح دونالد ترامب هذاك حمار شغل دهش بهش، راك فاهم؟ طورو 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 طورو، ربي يسلطوا عليكم ان شاء الله يا ربي يا ربي ان شاء الله. حبيتوا تقتلوا الشعب، على بالك انني حاير في الشعب هذايا تاع boîte à yaourt، قاعد في قهوة يكومونتي بهلول، ما فهمتش انايا، ما ترياجيش سي محمد، ما ترياجيوش. وزدتو دوكا الجميع اللي عنده l'usine تاع السعيدة، سعيدة معناتها ايفري وكذا، انا مازالني périmé تاع بكري سعيدة، راهو يقول الحمد لله يا ربي الله يكثر الكوليرا في البلاد ان شاء الله. C'est ça le malheur des uns fait le bonheur des autres. هادوما normalement الدولة تمد الماء باطل، تقول للشركة ايفري وشركه لاله خديجة ولا لا مانيش عارف اسمه، تمد الماء باطل للشعب، يا ورهجتوا الشعب. المشكل خاوتي المشكل انت يا دوكا تروح تدوش بسعيده، وقالوا لي بلي في العاصمة ما كاش l'eau minérale، يعني ما كاش لا افري لا والو، وراح يطلعوا لها. ما عليناش، profitez و profitez وعفسوا هذا الشعب يستاهل. شوف خوتي حبيت اقول لكم حاجة، راهم normalement الدولة يا اخي normalement نحينا الدعم على l'électricité والغاز وعطوه لنا ماء نشربوه. الكبش اللي ذبحناه باش ناكلوه شرب الماء تاع برا، معناتها شرب الكوليرا يا خوتي. Même الكباش رموهم، ما تاكلوش الدلع، ما تاكلوش البطيخ. ارموا كلش وروحوا للسبيطارات كاع، روحوا للسبيطارات ولا روحوا لباستور كاع، demandez ال vaccin، اشريوه بدراهمكم. حبوا يقتلوكم، راهم حابين يقتلوكم، حابين يتهناو منكم، حبوا يقعدوا غير هما ولادهم رايحين جايين سوسو فوفو، قاعدين رايحين لبرشلونة وميامي بيتش. واش بيكم هدايا الشعب؟